السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم أنا وياكم فيديو جديد، إن شاء الله نال إعجابكم. نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. الفيديو اليوم مشتريات المدرسة. كانت حماتي رايدة تشتري لأطفالها، فأني متابعة page يعني قريب علينا، أبو محل أو market، فهو قريب علينا وأنا متابعتهم من ينشرون وهيج أشياء، وأسعارهم كلش مناسبة. فقلت لها منزلين بضاعة كلش حلوة مال مدارس ورخيصين، يعني أشيائهم رخيصة. فاجت علينا ورحنا، وحبيت أشارك المشتريات بالقناة يعني للذكرى وأشياء حلوة، همين تقدرون تاخذون أفكار من اللي اشتريناهن. تمام. فهذين المطارات على 1000، أقلام على 1000، lunch box على 1000، المحفظات على 1000، وهي كل القطع اللي تشوفونها حاجة على 1000. تمام. فهسه تشوفون الألوان وردي وسمائي، فلأنه هي أخذت مال لابنها ولبنتها. وهذا دفتر مال رسم. هو كل الأشياء مثل ما قلت لكم بنات حاجة 1000. وهذه أقلام جاف، وهذه دفاتر. أخذت دفاتر أبو 200. وهذه الجنطة ب8. وهذه جنطة ثانية. أعتقد هم كانت ب8. وهذه جنطة ب7. أخذت لكل واحد جنطتين. وهذه مسك. وهنا هذا معطر مال جو، وهذا معطر مال أرضيات، وهذه طوس كبار. هاي مشتريات أم زوجي. وهذا المسك طبعا ذني حاجة 1000 همينة، ما عدا هذا المسك كان 2000 أو 3000. وهذه النفاضة همين، النفاضات همين على 1000 الوحدة. وهذا معطر على 2000 أعتقد. وهذه مسكارة 4D، 3 يمكن كان سعرها، مدري 5 ما أعرف بالضبط. وهذا مسك إلي. وهذا القوري يمكن كان سعره ب5. همين، لا ب7. صراحة يعني كل الأسعار إن شاء الله أكون ذكرتها، وإن شاء الله استفاديتوا من الأشياء يعني. وهذه الساعة أنا اشتريتها 2، أخذتهن ب6، الوحدة ب3. أخذت هاي وحدة وهاي وحدة. شنو رأيكم بنات بالمشتريات؟ وهذا المسك مال الساعة طلعت لكم إياه. ولهنا يكون الفيديو خلاص، أشوفكم الفيديوهات الجاية، مع السلامة.